السلام عليكم. نجاوبكم فيديو. نحن بالسيارة وراح نروح للبحر. كنا نجاوبكم فيديو جديد بالبحر، ونقعد نسولف نشوي نلعب. شنو هسه نروح نشوف الأكل إذا شي صار أو لا. يلا نروح نشوف الأكل صار ولا هو نسولف شوي ناس عادي. الفيديو ما راح يكون وايد يتأخر. يعني شنو هذا؟ شنو ألف يعني أصلا بعد ما حطينا الأكل. يا الله نروح آخذ صمون. أول شي نعطيها الكرم. لا ممنوعة. يا الله ليش كلام بالضبط؟ ليش كلام بالضبط؟ مرض. ليش؟ احشي اوكي. اذا عجبكم المقطع حطوا لايك، واذا ما عجبكم حطوا ديسلايك. واذا تريدوا تعلقون علقوا بليز. ونشر المقطع نسيت تقول بالفيديوز اللي نزلته اخر واحد. خلنا نكمل ورا ما ادري.